يقولون قعد الفجر لقى دار ولفه مفلش وشايب، يقول ركب فرسه ولكد وراهم كتر الحمزة. يقول لقى سيد من السادة الياسير، قال له بيت، قال له هم ضعن مر عليك حكي اهل معدان، شالوا بلا يوداع غبشوا يا لاذان. قال له السيد، قال له هواية تمر رضعون تضحك وتبكي، بس ضعن مر ينوح ولا ربي يشكي. الله، هذا هم واحد يقولون عاشق له وحده. اي افترت الايام خربوا، تمرضت هي، قال لها بفلانه بالمستشفى لازم تروح لها تعالج. فجاها للمستشفى تعالج، هي فتحت عينها فلان واجب. قالت لتجيب له راس دار خو تدري بيه تسوى 12 دكتور طبتك علي. الله، الدنيا بس وياي خابط صفاها، حرجم لبلبلعوم واعرض هو. الله، الدنيا كلش حيل وكحه وعنيده. الله الله، تتحزم حزامي اللي ما تريده. دقت الدنيا وياي فشل احكي بيها، الغرقت وين راقطت نديها. الله، دنيا وراها الموت وانا صفن لها، ايش كثر ذلت ناس والله اللذنها. الله، ردتك ليوم البيه تنشف لهاتي، تتبكي وتقيم عزاي قبل امهاتي. ردتك ليوم البيه تصبح عضيدي. الله الله، وبيدك تزين الشيب من ترجف ايدي. الله الله، ما قلت لي قبل بساعة ما عندك ادبار، حنظل جرعت عليك بالطوس الكبار. الله الله، ما كم مرة من الفراق ابد، كل مرة جرعت يهون، بس مر الفراق اشهق بشهقة موت من قلبي يشتاق. الله الله، الوقت ينصب صبيب الرمل ويهال على راسه وقمت اشوف العيد. ويهال يجلس سامع الدنيا الشيخ الطيطان ويهال، وانا معمر الدلال قطعت لي. الله، يقول حالات الرجل سيمانه ما نسمع، ما نسمع، تهابه تخاف عدوانه، ما نسمع. البايج حش السامع، البايج ما يعدونه، ما نسمع، ما نسمع يعدون الذي بجف الحمير.